وضع سعيد الناصري رئيس فريق الوداد الرياضي خطة لحسم صفقات فريقها الصيفية في غضون أسبوع واحد، ويستهدف رئيس الوداد الرياضي تمديد عقود اللاعبين الستة التي انتهت عقودهم، كما يسعى لحسم 3 تعاقدات جديدة تضاف لصفقات اسماعيل المترجي القادم من شباب المحمدية، والثنائي القادم من دوري الهواة المهدي أصحابي، وحارس المرمى ياسين فينتي. وقالت مصادر مطلعة إن خطة رئيس الوداد الرياضي تتجه صوب حسم هذه الصفقات دفعة واحدة قبل عودة الفريق لاستئناف تحضيراته للموسم الجديد في الأسبوع الثالث من أغسطس، وقبل التعاقد مع مدرب جديد خلفا لوليد الركراكي. وعلمنا أن الناصري ينوي إغلاق قائمة الفريق قبل منتصف الشهر المقبل، وهي الفترة المسموح بها بقيد اللاعبين الأفارقة قبل أن يبدأ النادي حملة الدفاع عن لقب دوري أبطال إفريقيا والدوري المغربي. وكان الناصري قد حصل على موافقة الثلاثي أيوب العملود، رضا التكنوتي وأيمن الحسوني لتمديد عقودهم، بينما يواصل مفاوضاته مع قائد الفريق يحيى جبران في هذا الشأن. كما قرر النادي إعارة 5 لاعبين لم يعد النادي بحاجة لخدماتهم من أجل فسح المجال أمام لاعبين جدد. ويتقدم محمد أونجم لاعب الزمالك المصري سابقا، وياسين البحيري لاعب المولودية الوجدية، إضافة للحارس المهدي مفتاح قائمة العناصر التي يهتم بها رئيس الوداد الرياضي بشدة، وقد وصل لمراحل متقدمة في التفاوض معهم.